السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض شيبسي المخابز او مقرمشات من المخابز كده، واللي هي بتتباع في الافران بطريقة حلوة جدا واقتصادية وسهلة خالص وسريعة. بجد حلو خالص في الشتاء مع كوباية شاي كده. سناكس جميل خالص بجد، احسن من الشيبسي واحسن من الدوريتوز. حاجة حلوة وسهلة وخفيفة. النهاردة بإذن الله هنبدأ معانا. انا معايا هنا كوبايتين من الدقيق. خلاص. وهنا معلقة واحدة من الصلصة، وربع كوباية زيت، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. تمام. ومعلقة صغيرة ذرة ملح وذرة سكر. انا هبدأ هنا احط نص كوباية المية، وبعد كده هنزل بمعلقة صغيرة سكر و... ومعلقة صغيرة كده ملح. تمام. ومعلقة كبيرة صلصة كبيرة، انا معلقة كبيرة صلصة. خلاص. وبعد كده هنزل بربع كوباية الزيت، وربع كوباية بس على كوبايتين الدقيق. وبعد كده معلقة صغيرة بيكنج باودر، معلقة صغيرة مش كبيرة، معلقة صغيرة بس. وبعد كده ببدأ أدوب كل المكونات دي مع بعض لغاية ما كله يدوب تماما معايا. وبعد كده بنزل بكوبايتين الدقيق وببدأ أعجن فيهم. يعني هنا كوبايتين الدقيق بنزل بيهم كلهم كده. في الأول بقلب فيهم شوية، وبعد كده بنزل أعجن بإيدي. أهم حاجة يتعجنوا كويس جدا جدا جدا. تمام. أنا بعد كده هعجن بإيدي، ويا ريت اللي ما اشتركش في القناه يشترك عشان يوصله كل جديد، ولايك وشير. وباذن الله الفيديو يعجبكم. انا ببدا كده اعجن فيهم كويس جدا. تمام. اهم حاجه العجين، ممكن تاخدي العجينه على الرخامه وتعجني فيها كويس خالص، او في الطبق عادي، بس اهم حاجه تعجني كويس جدا. بعد كده بعد ما تتعجن كده بسيبها ترتاح بس 10 دقايق لغايه ما اجهز الصواني وكده اللي هعمل فيها. انا كنت سايبتها هنا 10 دقايق. وبعد كده هبدا اقطعها كور صغيره على حسب الصينية يعني كور صغيرة خالص، بحيث ان احنا نقطعها بعد كده مثلثات زي ما شفتيها كده في اول الفيديو، وعلى الحجم اللي انت عايزاه. بجد حلو جدا جدا جدا، دايب خالص خالص يعني، هش وخفيف. بتبدأي بقى تكوري فيها كده، بتاخديهم وتقطعيهم كور كور كلهم مرة واحدة، علشان خاطر بعد ما تيجي تفردي اول واحدة بتلاقيها سهلة خالص معاكي في الفرد. يعني تحاولوا تصغروا الكوره، لان احنا هنفردها رقيق جدا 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 زي ما شفتيها كده، زي البسكوت وارق من البسكوت كمان. انا ببدا كده اقطعهم، وبعد كده هفرد اول واحده كده، اللي انا قطعتها اول واحده كورتها اول واحده هي اللي بفردها. وبتحط رشه دقيق، بتحط رشه دقيق، وبعد كده بتبتدي تفرديها اي شكل انت حباه، طويل، قصدي مستطيل، مدور، اي حاجه خالص. هي كده كده هتتقطع على الحجم اللي انت عايزاه. انا بحاول افردها رقيق جدا جدا. يا ريت تحطي رش دي كده عشان ما يلزقش معاكي. يعني كل ما تحطي دقيق يتفرد معاكي بسهوله وما يلزقش، احسن في الفرد. شايفه سمك رقيق جدا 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 خالص، ما تقلقيش، مش هيلزق على الرخامه او حاجه. هتاخديه وتحطيه في الصينيه عادي، وبعد كده تقطعيه هو موجود في الصينيه، او تقطعيه على الرخامه مثلثات بالشكل اللي انت عايزاه، تلفيها زي كده، وبعد كده تحطيها في الصينيه. وممكن تكملي كمان فرد تاني في الصينية دول، تضغطي عليها وتفرد معاكي اكتر كمان في الصينية. افرد معاكي التانية، يعني ممكن تعمليها مستطيل عادي وتبدأي تقطعيها مربعات بالشكل اللي انت حباه. اهم حاجة ان هي تبقى رقيقة جدا جدا عشان يبقى دايب معاكي خالص. اي شكل تحبيه ممكن تعمليه مستطيل على قد الصينية كلها، وتبدأي تقطعيه مربعات. ويا ريت اللي مشتركش في القناة يشترك عشان يوصله كل جديد، ولايك وشير.
يعني شايفه العجينه بتفرد معاكي سهله جدا خالص. انا ببدا كده اقطعه مربعات زي اللي كده في المخابز، الشكل اللي بيبقى في المخابز، وممكن نصين وممكن مربعات. انا هنا كنت خلصت كميه، وريت تعمليها بالشوكه زي ما انا عامله كده، علشان انا مش عايزاه ينفش معايا او يعلى زي حكايه البيتزا كده. بتبداي تعملي بالشوكه. بعد كده انا بجيب معلقه صلصه، احط عليها شويه ميه وبابريكا وسنه ملح وكده وذره سكر، بحيث ان انا احوش مزازه الصلصه. وبعد كده ببقى ادهن بيها كده على الوش، افضل من البيضه على فكره. يعني في ناس بتدهنها بيضه، ده كده افضل. وبعد كده بتحطي بقى حبه البركه والسمسم، او عندك لو عندك جبنه رومي هتبقى حلوه برضو، كمون، اي حاجه عندك ممكن تحطي، يعني مش شرط سمسم وحبه البركه، ممكن لو كمون عندك هتبقى حلوه خالص برضو. سمسم وحبه البركه، جبنه رومي، بجد بس بجد بتبقى طعمها حلو جدا جدا. يعني بمجرد ما هتعمليها هتلاقيها خلصت بسرعه، مش هيقعد يعني. واحسن بجد من الشيبسي والحاجات اللي بتتباع بره، حاجه انت ضمناها وعاملاها في البيت، وبجد الاطفال هيحبوها جدا جدا، لان هي بتبقى بالظبط عامله زي الشيبسي. انا هنا بحط سمسم وحبه البركه، وممكن تحطي كمون، وممكن لو عندك هريسه شطه يا سلام بقى، انت تخترعي بقى في الحاجات بقى اللي على الوش دي براحتك بقى، جبنه رومي. وبعد كده بتبدأ تحطيها على الرف الوسطاني على درجة حرارة متوسطة، ولغاية ما تبدأ تهز الصينية كده تلاقيها يتحركوا معاكي، وهي بتبقى كده خلاص استوت وناشفة معاكي. بتسيبيها بره تهدى شوية، وبعد كده بتلاقيها نشفت معاكي خالص، أرق من البسكوت وأنعم كمان من البسكوت. يعني بص بتتكسر معاكي ازاي بسهولة، بجد حلو جدا ولذيذ وسهل وسريع، وسناكس كده خفيف بالليل في الشتاء. يا رب تجربيه وان شاء الله باذن هيعجبكم. ولايك وشير بقى. يا رب ان شاء الله باذن الله الفيديو يعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.